الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. قيام الصالحين، قيام الليل أيها الإخوة ينبغي أن يكون بين الخوف والرجاء. قال الله عز وجل: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. هذا هو قيام الصالحين، لما تقف تتذكر ذنوبك، تتذكر معاصيك، تتذكر عظمة الله عز وجل، تتذكر أن هذا القدم وهذه الأجساد إنما هي لله عز وجل، تعرف حقيقة الوقوف بين يدي الله. النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقوم حتى تتفطر قدماه. تقول عائشة رضي الله عنها: هون عليك يا رسول الله كما جاء في الحديث، فيقول: أفلا أكون عبدا شكورا؟ ما أجمل أنك عندما تأتي لكي تقوم أنك تتذكر قيامك بين يدي الله، تتذكر قيامك للحساب. هذه هي معاني القيام الحقيقية، فتستشعر أنك بين يدي رب كريم، تحذر الآخرة خوف وترجو ما عند الله إذا أتممت قيامك. وينبغي أن نحافظ على القيام ونعلم أنه هو حقيقة العبادة وحقيقة الإخلاص بين يدي الله عز وجل. أسأل الله أن يجعلني وإياكم من عباده المخلصين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.